كمون صعب. جانا سمير كمون ولكن وقتها لطفي بالطيف عازف الايقاع مازال ما جاناش. واتصلت ليلتها سمير كمون وجابنا يعني تذكرها نذكرها شكون باش يدربك وما عندناش طبله مازال ما جاتش يضرب رضا بن عسكر على الاورج يدربك له على الطاوله تذكر ولا وكانت سهره من خيرة السهريه لاباس عليك رضا لاباس والحمد لله اذا وين نمشوا بوزنيف نبدو سهريتنا نبدو سهريتنا ليكم الخط لطفي شكري ورضا بن عسكر علما اللي باش ناخذ مكالماتكم الهاتفيه بعد شويه ان شاء الله اللي امنهم ان المبدع على الدوام ايمن دغسني بطبيعه الحال وباش ناخذ مكالماتكم الهاتفيه علما اللي الموضوع نتاع الليله مش بالضروره نحكوا عليه يا جماعه لا نخلوه هذاك لكن اللي عنده مثال مداخله يحاول بطبيعه الحال لانه موضوع كاسح ولو نفتح معناها الموضوع اكيد برشا ناس راهو تاثرت وبرشا ناس راهو بكوا و نخلوه الموضوع للحديث الاسري بين في الكواليس بين العائلات لكن الليلة خلي نسهر توا سهريتنا رضا بن عسكر لطفي الزريعة وشكري الهدار على مواج إذاعة يونيسفام بمعية التقني بسام بوزنيف أيمن دغسني وعمكم علي برشا اسوا وراجع
العود بانيكم جيتوا تنو فينا غدوة الفرحة ليكم ونرجعوا خطاوينا جل العود بانيكم جيتوا تنو فينا غدوة الفرحة ليكم ونرجعوا خطاوينا يا لالا ويا لالا ويا لالا يا لالا ويا لالا ويا لالا
تحية كبيرة. أكيد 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 دخلة ولا أروع ولا أروع من أحلى الأغاني لطفي بالحق. معنا في ليلة بهجة تلاقينا حقيقة يعني عندها إيقاع كبير ويحبوها الناس بطبيعة الحال برشا. وفي تصوري حتى أنت شفتك في الأعراس تعمل عليها برشا. كيف من أحسن الأغاني اللي تغنت معناتها عندها سنين انا ريتك وينك وينك سلوات. اي محفل ديما اي معناتها نحل بها سهريه ممتازه وهي قاعده تقريب طابع خاص اللي قلت في زريعة يقول في ليله بهجه تلاقي في بعض الاحيان نوصل نغنيها 3-4 مرات في الليلة. فعلا هي راه فيها ايقاع سمح وحتى كلماتها نخدم يعني بآله المزود وآله الزكرة. ايه نخدم انا بمزود وبالزكرة بالاثنين مع بعضها معناتها فهمت. إذن باش ناخذوا مكالماتكم الهاتفية بعد شوية وبعد شوية باش نحكي لكم حكاية. لكن أغاني الحصة الليلة الكل باش نهدوهم وخاصة خونا سعيد العوجة يسمع فيك توا يقول لي نحب غنية لطفي صباح يا ربح مش توا بعد شوية باش نهدوها له. وأغاني الحصة بعد شوية إن شاء الله باش نهدوها أيضا فن ذواق متاع فن اللي هو خونا جلال الناصر جلال بلعوت أكيد راه يسمع فينا توا.